السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن موبايلين وهنستعرض مواصفات مميزات وعيوب الموبايلين. هنتكلم عن موبايل الأوبو الرينو 6 النسخة العادية، وهنتكلم عن موبايل الأوبو الرينو 6 النسخة ال 5G، وهنستعرض مع بعض كل إمكانيات ومواصفات الموبايلين. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لأن ده بيفرق معنا كتير. شكرا لكم. هنتكلم الأول من حيث تصميم الموبايلين، وهنبدأ بموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة ال 5G. هنا فعلا تصميم الموبايل الرينو 6 النسخة ال 5G هيكون ممتاز جدا، ويعتبر أول موبايل من حيث التصميم بيجي نفس تصميم موبايل الآيفون. فعلا من حيث التصميم لموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة ال 5G هيكون أفضل تصميم موجود حاليا، وده اللي هيديك انطباع انت وماسك الموبايل كأنك ماسك موبايل آيفون. والتصميم ده هيكون مختلف عن موبايل الأوبو الرينو 6 النسخة العادية اللي بيكون فيه انحناء خفيف من الجوانب اللي هو 2.5 دي، علشان تقدر تفرق ما بين النسخة ال 4G وما بين النسخة ال 5G. هنا تصميم ظهر الموبايل بيكون من البلاستيك من مادة البوليكربونايت. هنا الموبايل مش بيبصم معاك في الظهر، وده اللي هيخليك تقدر تمسك الموبايل من غير جراب، ومش هيكون فيه أي مشاكل ولا إن الموبايل يبصم معاك في الظهر. مع وجود الأربع كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد. وزي ما قلت ان وزن الموبايل بيكون 182 جرام، وهتحس ان الموبايل خفيف في ايدك مش تقيل انت وماسك الموبايل. هنتكلم دلوقتي من حيث التصميم لموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة العادية. الموبايل بيجي بوزن 173 جرام مع السمك 7.8 مللي. زي ما قلت هنا ان الموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة العادية بيجي بانحناء في الجوانب، وده اللي هيخليك تفرق ما بين النسخة ال 4G وما بين النسخة ال 5G. هنا موبايل الرينو 6 النسخة العادية بيدعم منفذ السماعات 3.5 مللي، وموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة ال 5G مش بيدعم منفذ السماعات 3.5 مللي، مع وجود الأربع كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد. كمان هنا تصميم ظهر الموبايل بيجي بتكنولوجيا تعدد الألوان، يعني بأكتر من زاوية هتقدر تاخد أكتر من لون. من حيث تصميم ظهر الموبايل لموبايل الأوبو الرينو 6 مش هيختلف كتير عن النسخة اللي قبله لموبايل الأوبو الرينو 5، يعتبر هنا باختلاف مكان فلاش الليد، ولكن التصميم هيكون قريب من موبايل الأوبو الرينو 5. أما من حيث الشاشة للموبايلين هنبدأ بالنسخة ال 5G. الشاشة بتيجي من نوع أموليد بمساحة 6.43 إنش مع معدل التحديث 90 هرتز. هنا الشاشة الأموليد هتديك ألوان وسطوع ممتاز جدا. كمان معدل التحديث اللي هتلاحظه فرق كبير اللي بيوصل معاك ل 90 هرتز، هتلاحظ فرق كبير بين التصفح أو الانتقال. كمان أبعاد العرض هنا بتكون معاك 20:9. 20:9 هتقدر تشوف محتوى أكبر من مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. الشاشة بتيجي بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 410 بكسل لكل بوصة. كمان نسبة السطوع هنا هتختلف معاك اختلاف كلي اللي بتوصل معاك ل 800 شمعة. 800 شمعة تحت أشعة الشمس هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. وكمان بصمة الموبايل اللي هتكون مدمجة في الشاشة، واللي أدائها هيكون ممتاز جدا ومفهوش أي مشاكل. أما من حيث الشاشة للموبايل الأوبو الرينو 6 النسخة العادية، الشاشة بتيجي من نوع أموليد بمساحة 6.43 إنش بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 410 بكسل لكل بوصة. كمان معدل التحديث برضه بيوصل معاك ل 90 هرتز. كده مش هنلاحظ فرق كبير ما بين النسخة العادية والنسخة ال 5G لموبايل الأوبو الرينو 6. تقريبا الشاشة هتدي نفس الأداء للموبايلين، وهتقدر تشوف فيديوهات أو تستخدم الألعاب للموبايلين زي بعض تماما. مش هتلاحظ اختلاف ما بين الشاشة للنسخة العادية والنسخة ال 5G. كمان على الشاشة بيجي طبقة حماية من الجيل الخامس للنسختين. أداء الشاشة وجودة الشاشة هنا فعلا هتكون ممتازة، وال90 هرتز هتلاحظها بفرق كبير جدا أثناء التصفح أو الانتقال. كده نقدر نقول إن الشاشة لموبايل الأوبو رينو 6 النسخة العادية وموبايل الأوبو رينو 6 النسخة ال 5G زي بعض تماما. هنتكلم دلوقتي عن الحاجة المهمة لكل الناس وهي المعالج والأداء. هنبدأ الأول بالنسخة ال 5G. النسخة ال 5G بتيجي بمعالج من شركة ميديا تك دايمنستي 900 بدقة تصنيع بتوصل معاك ل 6 نانومتر. فعلا أداء المعالج هيكون قوي جدا وممتاز فعلا، وال6 نانومتر هنا هتكون موفرة في الطاقة بشكل كبير جدا. أداء المعالج للنسخة ال 5G هيكون مختلف تماما عن النسخة العادية لموبايل الأوبو رينو 6. وكمان بالواجهة الجديدة الحاجة الممتازة جدا انك بتقدر توصل للرامات بدل 8 جيجا رام بتقدر توصل بيها ل 13 جيجا رام، وده اللي هيساعدك بشكل كبير جدا في استخدامك للألعاب.
كمان الموبايل هنا خاصية الاي اي فريم ادجستمنت اللي هتديك ثبات فريمات عالي جدا. لو انت بتحب تلعب ببجي الموبايل هتقدر توصل بيه ل 80 و90 فريم. اي موبايل لما بيسخن معاك تلقائيا بيسقط فريمات، ولكن هنا موبايل الاوبو رينو 6 النسخة العادية او النسخة ال 5G اداء الفريمات فيه هيكون ممتاز جدا، وده بفضل خاصية الاي اي فريم ادجستمنت. اما من حيث المعالج والاداء لموبايل الاوبو رينو 6 النسخة العادية، الموبايل بيجي بنفس المعالج اللي كان موجود في الاوبو رينو 5 اللي هو من شركة كوالكوم سناب دراجون 720G. طبعا المعالج في الاوبو رينو 5 ما شفناش فيه اي مشاكل نهائيا، واللي استخدم الموبايل الاوبو رينو 5 فعلا اداء المعالج كان فيه ممتاز جدا وما فيهوش اي مشاكل. وده بيرجع دايما استقرار السوفت وير في شركة اوبو. استقرار السوفت وير بيكون ليه دور كبير جدا اثناء استخدامك للموبايل، وده بيرجع ان موبايلات اوبو فيها استقرار سوفت وير ممتاز جدا. فهنقدر نقول ان موبايل الاوبو رينو 6 النسخة العادية نفس المعالج لموبايل الاوبو رينو 5 اللي بيكون من شركة كوالكوم سناب دراجون 720G، واللي هيكون فعلا ممتاز جدا برضه ما فيهوش اي مشاكل. وده هيرجع برضه بفضل خاصية الاي اي فريم ادجستمنت. الناس اللي بتحب تلعب ببجي تقدر توصل ل 80 و90 فريم للعبة ببجي، واللي هيكون فعلا متفوق في الاداء والمعالج اللي هو موبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G. فعلا النسخة ال 5G هتختلف اختلاف كلي عن موبايل الاوبو رينو 6 النسخة العادية، وزي ما قلت اداء الموبايل للنسختين هيكون ممتاز ما فيهوش اي مشاكل، ولكن الاقوى هيكون لموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G. هنتكلم دلوقتي عن البطارية وقوة الشحن للموبايلين، وهنبدأ بموبايل الاوبو رينو 6 النسخة ال 5G. الموبايل بيجي ببطارية 4300 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوة 65 واط. هنا ال 65 واط هتقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال 36 دقيقة. كمان الحاجة المميزة هنا من حيث قدرة الشحن ان الشحن هنا بيجي ب5 طبقات امان، يعني بيكون فيه 2 في راس الشاحن و3 في الموبايل، وده بيقدر يخليك لو الكهرباء عندك زادت او وطيت ما يبقاش فيه مشكلة اثناء الشحن. كمان النسخة ال 5G بتيجي ب3 كاميرات خلفية، والأساسية اللي بتكون بدقة 64 ميجا بكسل، والكاميرا التانية اللي بتكون للألترا وايد واللي بتيجي بدقة 8 ميجا بكسل، والكاميرا التالتة اللي بتيجي بدقة 2 ميجا بكسل واللي هتكون مسؤولة عن العزل أو البورتريه. كمان الموبايل بيقدر يصور فيديوهات بجودة ال 4K 2160 بكسل. فعلا أداء الكاميرات هنا هيكون ممتاز جدا، سواء في النهار أو الليل هتقدر تاخد صور ممتازة جدا للنسخة ال 5G. اما من حيث الكاميرات لموبايل الاوبو رينو 6 النسخة العادية، الموبايل بيجي ب4 كاميرات خلفية. الأساسية بتكون بدقة 64 ميجا بكسل، والتانية بتكون بدقة 8 ميجا بكسل، والتالتة بتكون بدقة 2 ميجا بكسل، والكاميرا الرابعة بتكون بدقة 2 ميجا بكسل. أداء الكاميرات للنسخة ال 5G والنسخة العادية هيكون متماثل تماما مفهومش أي مشكلة، ولكن هنا الموبايل النسخة ال 5G بيكون 3 كاميرات خلفية، أما النسخة العادية بيكون 4 كاميرات خلفية. كمان هنا من حيث قدرة الشحن للنسخة العادية، الموبايل بيجي ببطارية 4310 مع دعم الشحن السريع بقوة 50 واط. هنا ال 50 واط تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال 50 دقيقة. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا لكم.